السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي. Welcome to our new math session for today. آخر مرة احنا اتكلمنا وقفنا عند fractions، والنهاردة هنستكملها مع بعض ونكمل الاكسرسايز بتاعها الموجود معانا في الكتاب. Let's review our vocabs for fraction lesson. Was fraction, whole, part, divide, numerator, denominator, represent, equal and unequal, half, third, fourth, quarter, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, and total. Our terms كانت تعريفاتنا كانت fraction is a number that represent a whole number that has been divided into equal parts. ان الفراكشن عندنا قلنا ان هو النمبر اللي بيعبر عن عدد تم تقسيمه لأجزاء متساوية أو شيء تم تقسيمه لأجزاء متساوية. Numerator, this number represents the part of whole quantity that fraction is being used to represent. هو الرقم اللي بيعبر عن الجزء اللي احنا بنستخدمه أو المراد التعبير عنه، وغالبا هو اللي بيكون on the top، الرقم اللي فوق العلوي دايما. denominator this number represents the whole quantity of something that the fraction is being used to represent total number of equal parts. denominator هو الرقم اللي بيكون في الباطن، بيكون تحت الفراكشن بار، وبيعبر عن كل الأجزاء اللي موجودة. الدينومينيتور بيكون هو كل عدد الأجزاء كلها. الفراكشن بار it's bar between the two numbers and means out of. الفراكشن بار هو البار أو الشرطة اللي بتكون بين الرقمين النيميريتور والدينومينيتور، وبيبقى معناها out of، أو لما بنيجي بنقراها out of. دي الحاجات الأساسية اللي احنا اتكلمنا فيها المرة اللي فاتت، وعرضنا represent للفراكشنز، تمثيل أو شكل للفراكشنز. ده half يعني نصف، third يعني ثلث، وده معناه ان الفراكشن بتاعي مقسوم لثلاث أجزاء متساوية. اوكي، الجزء الواحد فيهم اسمه third، لو two parts يبقى two thirds، لو three parts يبقى three thirds، ولو النومينيتور زي الدينومينيتور يبقى معنى كده ان انا بعبر عن الشكل بالكامل، الهول نمبر، يعني 3 out of 3، يعني انا اقصد هنا الشكل بالكامل. fourth او quarter معناه ان الهول بتاعي مقسوم divide into four parts. Fifth to five parts. Sixth means divided to six parts, six equal parts. Seventh is seven equal parts. Eight equal parts. Ninth, nine equal parts. Tenth, 10 equal parts, and so on. تعالوا مع بعض النهاردة بقى open your book page 86. احنا كنا وصلنا ل 86 عملناه مع بعض، هنبتدي مع بعض في 87. بيقول لي reflect on your learning. How are a clock and a circle divided into fractions in the same ways؟ ازاي وفقا لما تعلمته ازاي الكلوك الساعة والسيركل بيتم تقسيمها لفراكشنز بنفس الطريقة، in the same ways، بنفس الطرق اللي بيتم تقسيم الساعة بيها. How are they different؟ ازاي بيختلفوا؟ What write about or draw your thinking. اكتب او ارسم تفكيرك. An example is shown blue. الإكزامبل واضح بالأسفل، but you can think about other times and fractions too. ممكن تفكر في أوقات تانية وفراكشنز تانية كمان. تعالوا نشوف هنا الكلوك جايبها لنا. who can read this؟ ها
Yes, برافو عليكم شطار. This clock is 3 o'clock. It's 3 o'clock. 3 o'clock لو احنا خدنا بالنا هنا 3 o'clock الشيب ده الشكل ده لو جينا نعمله circle as a clock، احنا عندنا circle زيها زي الكلوك بالظبط. لو هنفترض ان هنا 12 وهنا 3 يبقى البارت اللي عندنا ده ايه؟ البارت ده wait a second yes this part لو هنطبق نفس الكلوك عندي ان دي 3 ودي 12 على نفس السيركل، يبقى الجزء ده اسمه ايه؟ اسمه ايه يا ولاد؟ برافو عليكم، اسمه fourth as a fraction. لو انا هعمله as a fraction يبقى ده ايه؟ fourth. طيب تعالوا بصوا معايا كده، لو العقرب ده جه معايا على 6، لو عملنا العقرب ده كده جه على 6 بقت الساعة كام معانا؟ what the time؟ 6 o'clock. it's 6 o'clock. يبقى لو انا عندي دي 12 ودي 6 يبقى دي 6 o'clock. طيب البارت ده انا كده عندي الفراكشن ده what the name of this fraction؟ yes it's half. the half السيركل دي it's half circle يعني نص الدايرة دي. يبقى هنا الكلوك بتاعتي الشيب بتاعها شكلها شكل الايه؟ السيركل، شكل الدايرة. تمام. والعقارب بتاعتها two hands بتاعتها بتعمل لها division. بتخيل ان هو كأنه divide، بتقسمها لما تيجي on 3 o'clock بتبقى quarter، لو جت على 6 بتبقى half. طيب لو جت على ال9 هنا لفت بقى وجت كده يبقى ايه؟ quarter 2 quarter او 4 2 fourths 3 fourths. very good and so on. وبنفس الطريقة متخيلينها؟ تعالوا بقى نشوف هنكتب له ايه. هنقول له when it's 3 o'clock، لما بتكون 3 o'clock the circle divided into quarter. السيركل بتاعتي بيتعمل لها division، بتتقسم. بتمثل ايه الجزء ده as a fraction؟ كفراكشن عبر عنه بايه؟ quarter او fourth. when it's 6 o'clock لما تكون 6 o'clock the circle divided into half. السيركل بتاعتي بيحصل لها divided بتتقسم، والفراكشن اللي بيعبر عن الجزء الديفايدد ده اسمه half، بتقسم للنص. اوكي. بعد كده البيج اللي بعدها page 88. page 88 بيقول لي follow your teacher direction to Chad and name the fraction. Chad يعني ظلل. اوكي. فانا هنا عملت لكم شاد لبعض البارتس وعايزاكم تكتبوا لي اسم كل بارت، الفراكشن اللي بيعبر عن كل بارت ايه هو. هنكتبه على اللاين اللي تحت ده، وهناخد البيج دي مع بعض هوم وورك. تمام. واظن سهله، هي بالظبط زي اللي احنا عملناه دلوقتي في السيركل. مع بعض page 89 بيقول لي reflect on your learning then follow the direction below. shade in one piece of the circle. اعمل shade ل one piece of the circle. عملنا shade، قلنا shade يعني ظلل، عملنا shade لجزء واحد من السيركل بتاعتنا. then write the fraction، وبعدين اكتب الفراكشن. انا عندي كده السيركل بتاعتي دي فيها كام بارت؟ let's count 1 2 3. I have 3 parts. يبقى ال all parts بتاعتي كام؟ 3. طيب انا اول حاجة هعملها عشان اكتب fraction هعمل الايه؟ الفراكشن بار. ايه عندي اللي بيعبر عن كل البارتس all parts؟ احنا لسه قايلين ايه النمبر اللي بيعبر لي عن ال all parts كل الاجزاء؟ بعملها فين؟ برافو عليكم، الدينومينيتور. انا عندي كام؟ 1 2 3. عندي 3 يبقى الدينومينيتور بتاعي 3. طيب الشاد
المظلل بقى الجزء اليوزد اللي هستخدمه اللي هو عايزه كام؟ 1. انا عندي 1 part، يبقى النيمينيتور بتاعي 1. يبقى الفراكشن بتاعي دوت اسمه ايه؟ برافو عليكم، اسمه third. اسمه third. طيب next one بيقول لي shade in 2 pieces of the circle. اعمل shade ل 2 pieces زي ما احنا عملنا كده، عملنا shade ل 2 pieces من السيركل بتاعتي. then write the fraction. بقت سهلة جدا. هنعمل الفراكشن بار. count all pieces. نعمل count all pieces لكل القطع. 1 2 3 وده يبقى ايه؟ الدينومينيتور. طيب هو قال لي اليوزد بقى البيسز اللي انا هستخدمها اللي هو طالبها، طالب مني اعمل له ايه؟ الشادد الجزء المظلل. عندي كام؟ 1 2. عندي جزئين مظللين، يبقى النومينيتور بتاعي 2. يبقى عندي الفراكشن 2 thirds. 2 انا بكتبه لكم in words و as a number علشان يثبت معانا الكلام وشكل الفراكشن. تمام. شوف اللي بعدها shade in 3 pieces. عايزني اعمل shade ل 3 pieces. عملت shade ل 3 pieces of the circle then write the fraction. طيب انا عندي الفراكشن بار. كل البيسز كام؟ 3. طيب الشادد اليوزد الجزء المظلل او الجزء المطلوب او الجزء المستخدم قد ايه؟ قال لي 3. قال لي كام؟ 3 بيس. يبقى 3 over 3 او 3 out of 3. طب انا لما يبقى عندي النيميريتور equal الدينومينيتور، النيميريتور equal الدينومينيتور، يبقى ايه؟ زي ما احنا شايفين الشكل كده. شايفين الشكل؟ في النهاية لما ده equal ده ايه اللي حصل؟ انا عملت يوز للهول كله، للرقم كله، للشيء كله. يبقى انا عندي لما يبقوا الاتنين equal لبعض النيميريتور والدينومينيتور يبقوا انا كده بتكلم في whole number. تمام. وده يبقى اسمه 3 thirds او whole 1. whole 1 لان في النهاية لما عملت 3 over 3 او 3 out of 3 فانا اخدت ايه؟ كله. اخدته ايه؟ كله. بقى عندي whole 1 كامل. طيب بيقول لي how did you know that fraction what fraction to write. how did you know what fraction to write. بيقول لي بتعرف ازاي الفراكشنز المفروض تكتبها. هقول له the shaded parts is the numerator. صح؟ مش احنا بناخد ال shaded part او ال used part as numerator and all parts are denominator. وكل البارتس هي الدينومينيتور. وبالطريقة دي بعرف ازاي اكتب fraction. تمام. البيج اللي بعدها بيج 90. بيج 90 هنا بيقول لي ايه؟ color or draw the ingredient on the pizza based on the fraction given for each. مديني شكل circle متقسمة كأنها بيتزا. add red sauce to the whole pizza. كده انتوا انا هسيب لكم البيج دي انتوا هتعملوها. دي coloring تلوين حسب ما هو بيقول لكم. يعني هنا بيقول add red sauce to the whole pizza يبقى البيتزا كلها الاول هعملها بالريد
كأنها بيتزا قدام. اوكي. add green peppers to 3/4 of the pizza. احط green peppers اللي هو الفلفل الاخضر لقد ايه؟ ل 3/4 of the pizza. تمام. and black olive to quarter of the pizza. ونحط البلاك اوليف على كوارتر منها. يبقى انا عملت 3/4 منها جرين بيبر، والكوارتر اللي باقي هعمل بلاك اوليف. طبعا ده انتوا هترسموه وتلونوه. add gray mushroom to half of the pizza. وهاجي على half البيتزا وهحط فيه ايه؟ gray mushroom. add yellow cheese to 4/4 of the pizza. طبعا عارفين خلاص 4/4 لما النيميريتور equal الدينومينيتور يبقى انا اقصد هنا الشيء كله او العدد كامل او الجزء كله. تمام. يبقى انا هنا هعمل على البيتزا كلها. تمام. page 91 بيقول لي write one hole on the top bar. اعمل one hole على التوب بار. color this bar red. واعمل coloring للبار ده بريد. يعني انا هنا هقول له ان ده 1، ده whole 1، ده جزء كامل اهوت مش متقسم ما فيهوش اي division، فده whole 1 واعمل له coloring بالريد، نلونه بالريد. find and label the halves. الهافز عندي يعني ايه half؟ half يعني نصف. halves الاف بتبقى في اي. halves يعني النصفين او الانصاف اللي موجودة عندي. find اوجدهم and label the halves يعني اكتب عليهم او عرفهم. يبقى ده half وده half. تمام. color the halves bar with green. والhalves bar الصف بتاع البارز بتاع الهافز نعمله green. طيب تالت حاجة معايا find and label the third. عندي هنا في البار ده اتقسم عندي الهول لكام؟ divided into 3 parts. فبقى ايه؟ third و third و third. يبقى third و third و third. قال لي اعمل لهم ايه؟ color with yellow. اعمل لهم coloring بايه؟ باليلو. طيب جه على البار ده وعمل له divided into fourths. يبقى fourth و fourth و fourth و fourth. شفتوا هنا ده whole 1. الهول 1 لما اقسمه ل 2 halves انا عندي كام بارت هنا؟ 1 2 1 2. تمام. يبقى 2 out of 2 يديني whole. 3 out of 3 لو عملت 3 over 3 اهو الهول ده بيتكون من ايه؟ 3 يعني 3 out of 3 هيديني الهول. نفس الهول 4 fourths يديني whole number اللي هو عدد الأجزاء المستخدمة لما بتكون متساوية مع العدد كله يبقى ده ايه؟ whole 1. تمام. بالظبط هتعملوها زي الشكل اللي قدامكم ده شكلها بعد الكولرينج. اوكي. الهول 1 with red، الهافز with green، thirds with yellow and fourths with blue. اوكي. next page 92 بيقول لي pick a build a fraction card, color a shape to match the fraction on the card. كل
الابلايز او البراكتس اللي جايه بعد كده كلها هي انشطه اسرائيليه، المفروض ان احنا كنا نعملها في الكلاس تبقى قدامنا، كانت هتبقى بشكل اوضح كتير، لكن هنحاول نوضح الفكره على قد ما نقدر. هو هنا بيقول لي المفروض ان احنا معانا كاردز، معانا كروت، كل كارد عليه فراكشن، مكتوب عليه فراكشن معين. الفراكشن اللي انا بختاره او الكارت اللي انا بختاره I'll read the fraction on it، هقرا الفراكشن المكتوب عليه واشوف الشيبس الموجوده قدامي دي مين فيها اللي بيعبر عن الفراكشنز دي، واعمل لها ماتش، اوصلها ببعض وابتدي احددها والونها. طيب لو احنا افترضنا مع بعض دلوقتي ان احنا معانا كاردز، وانا اخترت كارد، الكارد ده عليه third، عليه ايه third. تعالوا كده نشوف الشيبس اللي موجودة عندي وبتعبر عن الثيردز. هنا في third، يس. ليه في third؟ ليه؟ لان الشيب اللي قدامي، السيركل اللي قدامي دي divided into 3 equal parts، 3 equal parts، يبقى انا عندي فيها third. طيب الشيب ده فيه third؟ لا ما فيهوش. ليه؟ لانه عبارة عن 2 parts مش third، مش 3 parts. طب هنا 1 2 3، يبقى ده فيه third، يبقى ده فيه ايه third، لانه divided into 3 equal parts، مقسوم لثلاث اجزاء متساوية. يبقى هعمل coloring لثird. هنا في third؟ no it's a whole one، the whole one مش متقسم اصلا، ده جزء كامل مش متقسم. طيب هنا is it third؟ no it's 4 fourths، 1 2 3 4 divided into 4 equal parts. right 1 2 3 4 equal parts، there is no third on it. 1 2 يبقى ما فيهوش third. ليه؟ لانه هنا divided into 2 equal parts مش 3 equal parts. طيب هنا 1 2 نفس الموضوع. طب هنا 1 2 3 عندي 3 equal parts، يبقى فيهم third؟ يس اكيد فيهم third، طالما متقسمين 3 equal parts يبقى part منهم هيبقى third. 1 2 there is no third، مفيش third لانهم متقسمين just 2 equal parts. طب هنا 1 2 3 4 برضو ما ينفعش، انا بتكلم على third، يبقى عايزة shape divided into 3 equal parts. هنا 1 2 نفس القصة، يبقى انا كل اللي كان معايا 1 2 3 shapes، عندي 3 اشكال فيهم third. وهكذا بقى المفروض نرجع ناخد كارت تاني، نشوف مثلا half، نشوف quarter، نشوف 2 thirds، حسب الكارت ما يطلع لي بالفراكشن، وابتدي ادور عليه في الاشكال الموجودة عندي واعمل لها coloring الونها. تمام، ده بالنسبة لبيج 92. 93 بقى معايا بيقول لي reflect on your learning. Are the two fraction blue the same or different? Write your answer and explain why you think so blue. وفقا لما تعلمته، هل الفراكشنز اللي موجودة بالأسفل دي the same or different، متشابهة أو مختلفة؟ اكتب إجابتك ووضح ليه أنت فكرت كده. عندي هنا الفراكشن الأولاني، السيركل الأولانية divided into 2 parts، متقسمة ل 2 parts. تمام، وهو طالب coloring للجزء ده. اوكي، هنا السيركل التانية عمل ايه؟ divided into 4 equal parts، عملها 4 equal parts مش 2، وطلب مني ان انا coloring للجزء ده و coloring للجزء ده.
في النهاية كده لما عملنا coloring للجزئين اللي هو طلبهم، انتوا شايفين ان هما same or different؟ متشابهين same or different مختلفين؟ yes they are the same. يبقى هقول له they are the same because when we shaded the parts the parts he want، لما عملنا ظللنا او coloring لونا الاشكال الاجزاء اللي هو طلبها، we will have circle in both of them. يبقى they are the same because when we shaded the parts he want الأجزاء، لما ظللنا الأجزاء اللي هو عايزها we have a circle in both a half circle in both of them. ظهر لنا أو اللي بان لنا إن إيه half circle، هنا كانت half circle وهنا برضو طلعت half circle، هنا نص دايرة وهنا نص دايرة، يبقى الاتنين متساويين. تمام. ده بالنسبة ل 93. 94 دي زي جيم بنعملها start from here. المفروض ان احنا لو معانا دايس، معانا حجر نرد او زهرة يعني من اللي هي بنلعب بيها الطاولة او السلم والتعبان، بنرمي الحجر وبنشوف الرقم اللي طالع لنا وبنتحرك بالعدد اللي طالع لنا. مثلا طالع لنا 3 or 4، يبقى 1 2 3. وقفت هنا، الفراكشن هنا كام، واكتب الفراكشن اللي انا وقفت عليه. الفراكشن هنا كام؟ الفراكشن هنا half، لان عندي 2 parts، سوري عندي 2 parts shaded 1 used 1، مستخدم جزء من الجزئين، يبقى 1 over او 1 out of 2، وهكذا. تمام. لو وصلت هنا بيقولي return to start، يبقى ارجع تاني لستارت فوق وارجع ارمي تاني واخد نمبر جديد. ده بالنسبة للتو بيجز اللي هما 94 و 95. هي جيم المقصود بيها انك انت تتعرف على الفراكشنز اكتر وتقدر تكتبهم اكتر، وياريت تلعبوها، هتكون مسلية جدا بالنسبة لكم. معانا بعد كده page 96. 96 بيقول لي reflect on your learning. Ashraf says that fourth of the flowers are blue. Sarah says that's incorrect since fraction can't be used to describe sets of things. Do you agree or disagree, and why? Write or draw your explanation. بيقول لي أشرف بيقول إن fourth من الفلاورز دي، الفلاورز دي فيها fourth منها are blue. تمام، ربعها blue. لكن سارة بتقول ان هو incorrect، ان هو كلامه مش مظبوط، لان الفراكشنز ما تقدرش نستخدمها علشان توصف مجموعة من الاشياء. يا ترى انت agree or disagree، انت موافق ولا مش موافق على الكلام ده، وليه؟ write or draw your explanation. احنا عندنا هنا دي flowers، مجموعة set of flowers، مجموعة من الفلاورز مكونة قدامي من كام flower؟ 1 2 3 4. يبقى all flowers كام عندي؟ 4. البلو منهم كام؟ البلو منهم 1. لو انا هعمل ده as fraction، يبقى هقول البلو دي عبارة عن ايه as a fraction، كفراكشن. يبقى البلو اللي هو مختارها، اللي هو طالبها، اللي هو عايز يستخدمها كام؟ 1 out of كام؟ كله كام؟ البارتس بتاعت الست بتاعت المجموعة بتاعتي كام؟ 4. يبقى البلو فلاور فعلا هي fourth of the set of flower، يعني هي ربع مجموعة الفلاورز فعلا. مظبوط. يبقى في الحالة دي كلام أشرف مظبوط ولا كلام سارة؟ احنا هنوافق على كلام مين؟ هنوافق على كلام أشرف طبعا. وتعالوا نشوف هنكتب له ايه. I disagree with سارة، أنا مش موافق أو مش متوافق مع سارة because fraction can be used to
describe sets، لان الفراكشن اقدر استخدمها اني اوصف sets مجموعات of things، مجموعات من الاشياء. ولان هنا البلو flower is fourth of the flower set، ولان فعلا البلو flower هنا هي fourth of the flower set، ربع مجموعة الفلاورز الموجودة عندي. بعد كده نروح لبيج 97. 97 بيقول لي 4 problems 1 through 5. مديني 5 problems هنا. بيقول لي البروبلمز من 1 ل 5. check and spell the counters, draw the pictures, and then record the fraction of shaded counters for problem 6 through 10. البيج اللي بعدها مديني problems من 10 من 6 ل 10. write the fraction of red counters in each set. اكتب الفراكشن اللي بيعبر عن الريد، العدد المتلون باللون ريد in each set في كل مجموعة. هنبدأ بالأول ببيج 97 اللي احنا فيها دي دلوقتي. البروبلمز من 1 ل 5 هو يقصد هنا ايه؟ دي برضو حاجة المفروض ان احنا كنا عملناها في الكلاس، ان احنا هنجيب مجموعة اشكال هكون قصها لكم. المفروض ان احنا جزء منها وش منها هيكون مظلل والوش التاني لأ، وهنحطها في كاب، في زي كوباية مثلا او اي شيء زي كده، وهنرجها كويس قوي ونقوم ايه رامينها قدامنا، ونشوف اللي هيظهر لنا كام واحدة شادد، كام واحدة مظللة هتبقى موجودة، ونكتب الفراكشن اللي بيعبر عن دي. يعني مثلا انا هديكم مثال والباقي انتوا تعملوه هوم وورك. لو احنا مثلا كنا عاملين 5 circles، اوكي، ال5 circles ده كنا ظللنا منهم 2 colored 2 ده من ناحية، والناحية التانية او كلهم احنا ظللنا ناحية والناحية التانية ما ظللناهاش، وبعدين حطيناهم في الكاب او برطمان او ايا كان، رجيناهم كويس ورميناهم قدامنا، فظهر قدامنا ان في 2 منهم شدد، في 2 منهم مظللين، والثلاثة التانيين جم على الوش او على الناحية اللي مش مظللة. فانا هنا عايزة بيقول لي fraction of shaded counters، قول لي الفراكشن اللي بيعبر عن الاعداد المظللة. عندي هنا كام؟ عندي 2، عندي 2 شدد، تمام. طيب 2 دول اللي هو طالبهم، يبقى دول ايه؟ برافو عليكم، enumerator. out of، منساش الفراكشن بار، out of ايه؟ الهول نمبر، الهول بارتس، كل الاجزاء او اللي موجودين عندي في المجموعه 1 2 3 4 5، النمبر بتاع كل الاجزاء بتاعتي اللي في المجموعه، يبقى 2 over 5 او 2 out of 5، يعني 2 fifths 2 fifths. وهكذا بقى المفروض ان يتعمل في الباقي يعني. تمام. هنفترض برضو هنا ان احنا عملنا مثلا المرة دي 3 circles، طلع منهم لما عملناهم رجناهم وقلبناهم طلع منهم 1 shaded. عايزني اكتب fraction of shaded counters، الفراكشن اللي بيعبر عن العدد المظلل. العدد المظلل عندي 1 out of الاعداد كلها كام عندي اللي موجودة 3، يبقى 1 out of 3 يعني third، وهكذا هتعملوا في الباقي. بعد كده هنشوف page 98. هو كان قال لي ان انا عايز ايه؟ write the fraction of the red counter in each set. اعمل fraction of red counter، العدد الريد في كل set في كل مجموعة. طيب هنا معايا هنا الريد هنا عندي كام؟ عندي هنا الريد 1 out of عدد المجموعة كلها كام؟ 1 2 3 4، يبقى 1 out of 4، يبقى ده fourth، يبقى ده ايه؟ fourth. وهكذا للباقي. هنا عندي كام ريد؟ 1 2 3، يبقى 3 out of كام؟ 3 من كام؟ 1 2 3 4، يبقى 3
out of 4 وهكذا. وبرضه هسيب لكم البيج دي تعملوها homework. و اظن fractions بالنسبه لنا دلوقتي بقت سهله جدا. معايا بعد كده page 99. look at each set and answer the question below. بص على كل مجموعة، set يعني مجموعة، بص على كل مجموعة and answer question below وجاوب على الأسئلة اللي أسفلها. هنا عندي set of flowers، مجموعة flowers. بيقول لي هنا أول حاجة what fraction of the flower is red. أظن زي اللي قبلها بالظبط، زي اللي قبلها بالظبط. أنا عندي الريد هنا كام؟ الريد هنا 1 out of الست كلها عبارة عن كام فلاور؟ 1 2 3 4 يبقى 1 out of 4. طيب what fraction of the flower are blue؟ البلو عندي كام؟ 1 2 3 يبقى 3 out of كل الست عندي كام؟ 1 2 3 4 out of 4. what fraction of the flowers are red and blue؟ الريد والبلو كام؟ red والبلو 1 2 3 4 4 out of المجموعة كلها كام؟ 1 2 3 4 يبقى 4 out of 4. وهنكمل برضو نفس البيج بنفس الطريقة، هي نفس الأسئلة مكررة معانا في الاتنين اللي بعدهم هنعملهم بنفس الطريقة. وكده يبقى page 99 ونجيب page 100. page 100 نفس اللي قبلها بالظبط، برضو دي هتكون معانا homework. تمام، نشوف مع بعض page 101. 101 بيقول لي reflect on your learning, create 2 questions about the fraction in the set of balance. وفقا للي اتعلمته واللي اخدته قبل كده بيقول لي create، اعمل 2 questions، سؤالين about the fraction عن الفراكشنز in the set of balloon، عن الفراكشنز في مجموعة البالونات اللي موجودة قدامك هنا. يعني هنكتب سؤالين زي السؤالين اللي هو جابهم لنا في الصفحات اللي قبل كده. فهنكتب له أول سؤال what fraction of the balloons is green؟ what fraction of the balloons is green؟ ايه الفراكشن اللي بيعبر لي هنا عن الجرين بالون؟ تمام، الجرين عندي 1 2 يبقى 2 out of كام كلهم؟ out of 4. طيب والسؤال التاني هقول له what fraction of the balloon is purple؟ what fraction of the balloon is purple؟ ايه الفراكشن اللي بيعبر لي عن البيربل بالونز؟ تمام. بعد كده page 102. 102 بقى هنا بيقول لي record your answer in the correct letter box. البيج دي بتتكلم عن story problems عن الفراكشن. مع بعض كده هنكتب، انا جايبه لكم جزء منهم من الستوري بروبلمز اللي جايبينها في البوكلت وكملت عليهم بجزء كمان، تعالوا نشوفه مع بعض. هنكتب في اول بوكس عندي بوكس A بيقول لي هو هنا البيج دي عايزني اكتب مسائل كلاميه عن الفراكشنز ونحلها مع بعض. يلا مع بعض. بيقول لي بسمة has 3 boxes. بسمة has 3 boxes. بسمة معاها 3 boxes. she read 2 of them. قرت منهم 2. what fraction of the box did بسمة read؟ ايه الفراكشن اللي بيعبر لي عن اللي بسمة قرته؟ بسمة قرت كام box؟ 2 boxes. بسمة قرت 2 boxes. تمام. 2 boxes من how many boxes؟ عدد البوكسز كلها كانت كام؟ عدد البوكسز كلها كانت 2 يبقى 2 كانت 3 يبقى 2 out of 3. 2 out of 3. بسمة has 3 boxes. قرت 3 كان معاها 3
يبقى عدد البوكسز كلها 3، هي قرت منهم 2، وهو عايز الفراكشن اللي بيعبر عن اللي هي قرته. هي قرت 2 من 3، يبقى 2 out of 3. اللي بعدها Minna has one apple. Minna has one apple. She cut it into 4 equal pieces. تعالوا نتخيلها مع بعض. apple she cut it يعني قطعتها ل 4 equal pieces، لأربع أجزاء متساوية. and eat 3 of them. أكلت منهم كام؟ 3 of them. تمام؟ what fraction of the apple did she eat؟ عايز الفراكشن اللي يعبر لي عن الأجزاء اللي هي كلتها. هي كلت كام؟ she ate 3. eat 3 out of كام؟ أكلت 3 من كام؟ من كام part؟ من 4 parts. مش هي divided it into 4 equal pieces، يعني قطعتهم لأربع أجزاء متساوية، أكلت منهم 3. يبقى ال3 اللي هي كلتهم دول لما أجي أعبر عنهم بفراكشن يبقى 3 out of 4، إن هي أكلت 3 من 4. اللي بعدها بيقول لي أحمد has 3 sweets. ونخلي بالنا كويس قوي من المطلوب في الستوري بروبلمز، لأن هو ممكن يجيب السؤال مش متوقع. يعني محدش يقرا لي الجزء الاولاني ويقول بس انا عرفته ويروح يجاوب. يعني هنا كان ممكن حد يتوقع ان هو مش بيسأل على اللي هي كلته، ده بيسأل عن الجزء اللي باقي، فيقول لي ده فورث، اللي باقي جزء واحد من الفور بارتس. لا، لازم نقرا البروبلم بتاعتنا، نقراها كويس قوي ونقراها للاخر ونعرف هو عايز ايه بالظبط عشان ندي رايت انسر، ندي اجابه مظبوطه. احمد has 3 sweets in his bag. معاه 3 sweets في شنطته. what fraction of the sweets did he eat؟ معاه، يبقى لما احمد معاه 3 sweets in his bag he ate all of them، اكلهم كلهم. what fraction of the sweet did he eat؟ اللي هو اكلهم، الفراكشن اللي بيعبر عن اللي هو اكله كام؟ هو اكل كام؟ اكل 3 out of كان معاه كام؟ كل اللي كان معاه كان كام؟ كان برضو 3. يبقى اللي هو اكله ايه؟ 3 out of 3. تمام؟ يبقى انا الفراكشن لما اجي اكتبه انا بشوف النيميريتور بتاعي اللي هو ايه، بعبر عنه بايه؟ باللي هو طالبه، مطلوب مني ايه في المسألة، مطلوب مني الجزء اللي محتاج مني اني احدده ايه. the sweets did he eat اللي هو اكلها، اكل قد ايه؟ اكل 3 out of fraction bar بتاعي. النيميريتور بقى احط فيه ايه؟ احط فيه الهول نمبر، مش الهول نمبر، الاول بارتس، الاول بارتس، الاجزاء كلها. كان عندي كام؟ كان عندي 3 sweets، يبقى 3 out of 3. طيب هنا بيقول لي اللي بعدها 6 rabbits running in the field. عندي 6 rabbits running in the field، يعني 6 أرانب بيجروا في الحقل. 4 run away، في 4 منهم run away بعدوا مش لاقيينهم. what fraction of the rabbits are left؟ فاكرين كلمة left هنا يعني برافو عليكم، الباقي اللي كنا بنقولها في subtraction. يبقى بيقول لي ايه الفراكشن اللي بيعبر عن الرابتس اللي فضلت او الباقيه؟ كانوا 6، هرب منهم 4، يبقى باقي منهم كام؟ باقي عندي كام؟ برافو عليكم، يبقى اللي left عندي 2، اللي باقي عندي 2. ال2 دول 2 out of كام؟ 2 من كام اصلا؟ كانوا كلهم كام؟ كانوا كلهم 6، يبقى اللي باقي عندي 2 out of 6، اللي باقي عندي 2 من ال6 اللي كانوا موجودين، يعني 2 sixths. next one بيقول لي فهد baked 12 lemon tarts. فهد baked
12 lemon tarts. خبز او عمل 12 lemon tarts كيك الليمون او تورتة الليمون for his son. المفروض دي his مش her، عشان فهد ده راجل يعني. his son Bob، ابنه اسمه Bob. he ate 4 tarts. ابنه اكل او ابنه اكل 4 tarts، اكل 4 تورتات من الكام؟ كانوا كام؟ كانوا 12. what fraction of lemon tarts did Bob eat؟ بيسألني عن اللي هو اكله مش اللي باقي. شفتوا في الرابتس كان بيسألني عن ايه؟ عن اللي باقي. هنا بيسألني عن اللي هو اكله بالفعل. هو اكل كام؟ اكل 4. اكل 4 من كام؟ كانوا كلهم كام؟ كانوا كلهم 12، يبقى 4 out of 12. هسيب لكم تكملوا ال 3 problems اللي باقيين بنفس الطريقة ونقراهم كويس قوي ونجاوب عليهم، مش هنلاقي فيهم اي صعوبة ولا اي مشكلة ان شاء الله. معانا بعد كده البيج اللي بعد كده بيج 103. بيج 103 بيقول لي reflect on your learning وفقا لما تعلمته. circle a number on the line blue to represent how well you currently understand fractions. ازاي انت قدرت تفهم الفراكشنز بشكل جيد. then explain why you choose that number in the box blue. يعني ايه الكلام ده؟ يعني هو مديني هنا لاين، مديني لاين مرقمه من 0 ل 5، عايز يعرف انت فهمت بنسبة قد ايه، برقم قد ايه. لو انت فهمت كويس قوي هتقول 5، اقل شوية يبقى 4، فهمت نص نص يبقى 3، وهكذا حسب درجة الفهم اللي انت فهمته لموضوع الفراكشنز وبيتكلم عن ايه. خلاص. do you understand what fraction is and how to identify one؟ هل انت فهمت الفراكشن ايه هو وازاي تقدر تعرف فراكشن او انك تعرف فراكشن ازاي؟ can you identify fraction of a set؟ تقدر تعبر عن فراكشن او تعرف فراكشن من مجموعة زي اللي احنا عملناهم في الصفحات اللي قبل كده. can you identify fraction of a whole؟ هل تقدر تعبر عن fraction من شيء كامل او من رقم كامل؟ can you solve a story problem involving fractions؟ هل تقدر تحل story problem بخصوص الكسور زي ما احنا عملنا المسائل اللي كانت قبل كده. الزيرو معناه I am not doing as well as I want to، يعني معناه ان انا مش قادر ان انا اعمل او احل الفراكشن او افهم الفراكشن بشكل كويس زي ما انا عايز. والفايف معناها I am happy with my progress، يعني انا مبسوط بتقدمي او بالمستوى اللي وصلت له في الفراكشن. انا بشكركم جدا، ولغايه ما نتقابل ان شاء الله في سيشن جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.